اهلا وسهلا. كلامي غنوجهو لواحد المصري، واحد المصري المصدي، هذا المصري المعتوه، هذا المصري الموسخ، هذا المصري الخانز. يعني غنتكلم معاك باللغة ديالنا الدارجة باش تزيد تفهمها مزيان. هذا المصري هذا اللي نعت المغاربة بعبيد الصهاينه. اسمع يا الموسخ، سير ارقى شوارع من شوارعكم، وقف شوف يمين وشوف شمال، وقف الوسط وحشم على عراضك باللي نتوما اللي فاتحين السفارة ديال هاد الصهاينة اللي نعتونا اننا العبيد ديالهم. شكون اللي عبيد؟ نتوما اللي عبيد، حنا ماشي عبيد الصهاينة يا الخانز. هذاك الشال اللي ملوي على عنقك ريحته عاطيه من بلادك حتى لعندنا حنا في بلادنا. المغاربة ما كيخرجوا يتكلموا على شي حد، كيتكلموا بالوثائق والدلائل، ما كيظلموا حد، ما كيتعداو على حد. يا المعتوه، يا الموسخ، يا الخانز، حنا ما عبيد حد، كل واحد منا عبيد راسو.